السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من غدير 17 والبارت 37. رمح شبيك فدوة أشهد بمعنى ماكو شي وقلب التليفون على وجهه. جت شيماء ضحكت بيها بعيون كلها دموع شك وشقد تبجين دخيل الله. ماكو ما بيها شي أشرت لي تخابرين. هزيت راسي أخذت الشاحنة وطلعت همست وخنقتني عبرة. عبرتي رمح رفع التليفون وهو واقف عارض شفته جوا يضحك بي عبقان ويلف جوا بنطه بلفاف أبيض. بطنه بلفاف أبيض شبيك منين هالدم؟ شظية باقية جوا جلد وأنا أحاجيش ذبحتني طلع راسها وهسه رحت سحبتها لا تخافين بسيطة جسمك كله جروح عادي يا بس صدق يولوها حبيبي. كمل وقعد ابتسم لي مساحة عيونه قربت الجهاز وباس الجهاز كون يمك أبوسا دموع ليش هيجي تبكي هواي؟ قلبي دا يتقطع ما بيه شي وعيونك جرح خفيف متعلمين عليه واليوم هم طالع يعني مو شي قوي. ليش ما تاخذ إجازة؟ الخطة أنا مسؤول عليها فما حد يقدر يتصرف بدون ما أنا موجود. شغلك صعب فورمات الصوامين أنا ما يهمني أحب الصعب ومتعلم عليه ما يهمني التعب. شفت ناشرة راح تروح للبصرية بالليل بعيدة 7 ساعات وأنا أسويلهم 5 بالجكسارة وياك أحد وياي الحماية بس ما أعتمد عليهم. أنا أسوق وحدي بسيط وأحب طريق البصرة متعلم عليه فد يوم إذا تزوجنا آخذك هناك بيت عمي شلون ناس معدلين يكيفون عليك. ليش؟ يحبون أهل الغربية ابنهم كان بالحشد وساعدوه ناس من الغربية لو ما هم كان راح بيها. نحن نحن هماتين نحبهم وعمه ووعد تاخذني كل شي أسوي لك بس تعاي بحضني آخذك لكل مكان. صدق يقولون ما يصير تسافر أنا شغلي بصعوبة بس البقية عادي يقدم كتاب ويصير لو يكون مرافق مريض للعلاج وعلى الطلب يتم القبول. أنا بس أنا عادي بس أنا وياي ونفس شغلي صعبة عليهم يحتاجون واسطة وانتي تحتاج. لا أنا أصلا واسطة. أضحك ابتسمت أتمنى أروح الأربيل. أضحك بسيطة كل شي عندك بسيطة شقد ما أروح. أضحك من البداية قلت لك ماكو شي يصعب علي وماكو شي يجي بسهولة. أنا أحب أتعب وأجيب الشغل بتعب ونفس الوقت اللي يستخدم عقله ماكو شي يصعب عليه. وأنا مو مغرور أكو فرق بين المغرور والثقة بالنفس. شلون أصير أنا واثقة بنفسي مو تقول مو تكونين قد قراراتك وكلمتك بس انتي مشكلتك تشفصين. اضحك ما تخلص والله بس تصدقين جريت نفس وياك شلون. مرات ما اكون قد كلمتي وياك ولا اثبت على موقفي. ليش اضعف عيونك لو صوتك لو من اذكرك من عفتك جرعت نمر ما قلتش الولد شلون وقفت وأكلتهم نعل بالأعصاب. كلامك حلو ما حد حبني هجية يا ولد تقعد تتغازل أضعف قدامك بس أنت شلون بيك. والله أنا أقلك عقلك عقلي تالي أنا أتخبلت بيك واحتار شلون أحكي أخاف أقصر بحقك بس فد حابك هالكثر. دير بالك على نفسك فدوة. هو أنا على مودش داير بالي. تعالي وياي. شال الجهاز مشى إلى الغرفة بيها كنتور أبو البابين أسود وفراش بالقاع. سحب الجنطة قعد يحضر بثيابه ويسولف لي رمح هلا سولف لي عن الشهداء ما تعبين من السوالف. لا أحب نخلد ذكراهم وننساهم مثل ما هم ما نسونا. شوفي خل أحكي لك عن واحد. هذا واحد من البصرة هو ما عنده أحد عايش هو بس هو وأبوه مشلول. أي فمن صار التطوع بالحشد هو يروح يريد يتطوع ويتراجع يقول أبوي شلون وين أوديه. ما كان يقدر يتزوج الفلس اللي ياخذه يا دوب يوكله هو أبوي يجيب له علاجه فكل ما يريد يتطوع يتراجع وظل مثل السمكة المزوهرة يشوف جماعته كل 13 يوم ويوم ولو 14 يتحزمون ويطلعون. ووصلت بي حتى يبكي بكي يا عمري. رفع يده البادي الأسود أخذ هذا أخذ هذا لو العسكري لو هذا البي كتابه الأسود والبنطلون العسكري كمل حطه بالجنطة
كح ولزم جرحه ودحك عضلاته. فهيت وهزيت راسي جيبي هذا تنامين عليهن لا تصفنين. فهاوى شنو وخطية ظل كل شهر يروح ويريد يتطوع ما يقدر لحد ما قبل رمضان أبوه سمع قال له روح تطوع أنا موات كله لا قال له لا يابا شلون أتطوع وأعوفك أنا ما عندي بالدنيا غيرك ما أريد أتطوع وأعوفك ليش ما بليه بليلتها مات الزلمة وموصي ابنه ما تعوف السلاح لو علي قص رقبتك وأريد أشوفك ملفوف بعلم كون يوم الحساب أشوفك أنت ودمك. هذا الولد كان رايد وحدة بس هاي تدور فلوس ومظاهر لعبت على الولد وتالي راحت اتزوجت. بيومها دزت له هو بال... بالجبهة أنا الخطبت آخ الله خطية وعلي هذا كان بالليل وقعد يبكي ويحكي لصاحبه ليش ما قام على حيله. قال ما أريد أحب وأعشق غير الشهادة وما أحضن غير العلم وما أحب غير ريحة دمي بالقاع. بليلتها صادفت عيد أذن الفجر وقف يريد يصلي صاح الله أكبر بالصلاة وقناة ضرب براسه واستشهد. عافية لا يما إن ما ردت روحي ليش هذا الله لا ينطيك يا حيوانة يا دبسز الله يطيح حظك مات وهو يبحث بحسرتها وما منها. يما انمرض قلبي هو صاحبه نفسه حجالي قالوا علي كان يبكي عليه عافته عبن الفقير. اكو هواية هيجي ناس مرات اكو اقول حقها شلون حسب ما حكالي الولد يقول هي بنت خير يعني ما عايزة يولوا لعينها شبعانة ما تهتم لا ريام انا عايشة اللي عايشة بخير ما نايمة هي جوعانة ولا نايمة هي بدون كهرباء متعلمة كل شي عدها ما معتازة والحاجة اللي تحتاجها تلقاها يوم ثاني يم راسها واللي تطلع للسوق ترجع محملة علاليك ما راح تتحمل تعيش في الفقر وما تتحمل تعيش بمكان ما يشبه مكانها. ليش تشبع معايا من أغرب الناس إلها وتتحسن وتشوف وهي عدها بالتالي تتولد مشاكل وحتى زوجها ينهار تلقائيا وهي تنجرح وتتولد غيرة والطامة الكبرى إذا صارت عندها جهال واحد ياخذ على قد حتى ما يسمع حجاية تغثه. بس مو الكل الأكثر ياما بيوت انهجمت الرجال يقدر ياخذ بنية أقل منه ماديا بس البنية إذا أخذت رجال أقل منها ماديا تتعب والزواج يفشل بنسبة 80%. فئة قليلة تتحمل اللي بيدها تصعد رجلها وترفعه الفوق بس الكل ما يحجي بسهولة تعتمد على شخصية المرأة شلون تصعده بالذكاء والصبر. شلون واحد يصير ذكي من يفكر بنفسه أولا ويفكر بعقول الناس ويدرس تفكيرهم وقبل كل هذا يعتمد على قوة الشخصية. شلون مثلا أنا من قررت أخطبك أنا دارسك ودارس نظرة الناس عن الشيعي الياهة السنية وعلى سبيل المثال وفاهم نظرتهم أكو ناس منافقة وأكو ناس صادقة وأكو ناس تنجذب هالموضوع من أساس ما تحب تتدخل. شلون ما فهمت سد الجنطة أكو ناس وأقصد الناس الأهالي شلون إذا تزوج سنية راح تتحول شيعية لو تبقى على مذهبه زين والأطفال سنا والشيعة الشيعية يشركون الشيعة يشركون بالله ويعبدون الموتى. وأنا ما أنطي بنتي شيعية الشيعي يصلي على تربة نفس عبدة الأصنام الشيعي متخلف السني يكرهون الإمام علي عليه السلام. السني ما خذ شيعية السني ما عنده غيرة على مرته عادي يبقيها بلا حجاب. السني الشيعي والشيعية هواي حكي وعقول مستويات متخلفة متعلقة وانت شنو نظرتك تمدد وثبت الجهاز وراء المخدة و... وابتسم وضيق عيونه شيعي وضيع بريحة السنية. أضحك شلون اختلاف الرأي لا يفسد بالود. قضية أنا أحترم المذاهب قابل التاريخ وفاهمه باحث ومنطلق ومطلع وحافظ بنفس ما حافظ اسم. أنا شيعي هذا الشي راجع إلي أنت سنية هذا الشي رأي يخصك. نظرة الناس تبقى خاصة بيهم. ليش تصلون على التربة؟ التربة هي جزء من الأرض اللي تكون نظيفة وطاهرة وتربة الإمام الحسين عليه السلام ماكو أطهر منها
عجل ليش بذاك الوقت بذاك اليوم قعد قعدت تقول لي منو الإمام الحسين والعباس، تضحك عليه يا ول، حدا يا ول ضحك بيه تضحك عليه. أضحك غير حتى أعرفك منين ما منين. رفعت عينه بتساءل، صدق يا ول قول لي الإمام العباس ليش مو من الأئمة الاثنى عشر، لأن مو من الأولياء من أوصياء رسول الله الاثنى عشر. شلون يعني؟ يعني الرسول موصي عليهم وحاكيهم بالأسماء، المعصوم لازم ما يخطأ أو يجهل، أو سامع رواية تقول لازم المعصوم من نسل الرسول، يعني جدهم علي وفاطمة. من زوجته اسمها لبابة. عنده أولاد إي أئمة لا. هواية ببالي أسئلة بس ما أعرف جوابها. اسألي اللي ببالك وأنا أجاوبك. ضحكت. ماما تتصل. هي أول ماما دا تتصل قطعي. سديت الخط واتصلت عليها، حكيت وياي على مود العلاج وسديت الخط. استحيت اتصل عليه مرة أخرى. دز مسج راح أنام، دير بالك على نفسك ابني. بست الرسالة وقمت الشغلي قبل انتهاء موعد الزمنية كالعادة. أصرخ وبكي وشهداء، بحيث ذيك الفترة كثرت الهجومات على القوات الأمنية، والناس كانوا مو فقط يجون جرحى من القوات، لا أكو ناس بعدهم بالمناطق ما يقدرون يطلعون، واللي يلعبون يعيشون، وأكو صاروا أنقاض وملكوا ملقوا منهم غير أعظام. عفت الطوارئ لحد انتهاء الدوام لبست. طلعت يطبان سيارات والحشد ترسن الطوارئ. شنو السالفة؟ شهيد ريام عمت عيني. انقبض قلبي وبسرعة ركضت وصعدت بالسيارة. عمو فدوى اطلع بسرعة والبنات بعدهم عمي. خليت ايدي على وجهي وانا ابكي وارجف. جايين هم واسلحتهم والسيارات العسكرية، واكو وجوههم متربة وصوت ونحن لا نهزم، وحكي زلم يحجون بصوت عالي. وهناك صاحوا الله أكبر، والدنيا انقلبت قدام المستشفى، والصياح والبكي. المستشفى امتلت ناس وعسكريين. صعدت الوياية. عمي عمت عيني عليكم يمه، ووصيت بحجايتي هجران كم شهيدين هو وأخو. يا الله يا ربي يا رحمتك وأخو يا الله شلون بينا. بكينا أنا وياها. درت وجهي ساير. قال هنا ما أقدر أعبر. سايرين إشارة طب ذاك الفرع، بس وياهم نتأخر عليك. عادي يا عمو. درت وجهي على الجامعة أضحك بيهم. شلون مهضومين وأكو من بعيد مرة قاعدة بالسيارة بوشاية وتدق حيل على راسها وتلطم. ملخت روحان عصر قلبي وبجيت. شوية شوية طلعت السيارة من الازدحام وطلع بينا وإحنا هادين. وصلتني رسالة من ربح: تغير برنامجي، أنا بالطريق طالع التكريت. بالك على نفسك. دير بالك على نفسك تروح وترجع لي بالسلامة. رجعت درت وجهي على الجامعة وأضحك. حجة المسجل على الصوت السايق مسح دمعتي، وأنا شفتي ترجف من القهر. فززني صوته: لا يا ولد الكلب يا ولد شكو سمعي أخوي أم علي. على الصوت. عصابات داعش تتوقف سيارات نوع حمر خاصة بقوات الفرقة الذهبية، مما أدى إلى تسليبها وقتل كل ما فيها، ومنهم ضابط برتبة نقيب. انتشار المسلحين في أطراف تكريت، وإعلان تهديد يخص مرقد الإمامين العسكريين عليهم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي وين عمو؟ بصلاح الدين بويه. يا كلاب ولد الكلاب. هجران تكريت وين صايرة؟ مركز صلاح الدين. شنو يما قلبي عزب عيني. لزمت الجهاز أريد أدور على جهة الاتصال. ماكو من الرجفة. أخذتني انخبصت. اتصلت وماكو يطلع خارج التغطية. هجران شنو يعني خارج التغطية؟ يعني ماكو شبكة شبيك ولج. اكو شي. درت وجهي وإيدي ترجف وكل جسمي يرجف، وانتفضت متت بقيت ثابتة بس بداخلي منهارة. أريد أوصل للبيت. أضحك للساعة وكل شوية أتصل ويطلع خارج التغطية. آخر شي طلع الجهاز مغلق. المردت لحد ما وصل هجران. أنا بظلي حيل تركت الجهاز وبقيت أرجف في مكاني، وأحس الدم صعد براسي، وإيدي ورجلي صابت ثلج. بين ما وصلت أريد أوقف على رجلي وأمشي أدخل بيتنا، ما قدرت. حسيت رجلي ثقيلة ودع تلعب نفسي. قويت نفسي وفتت البيت. عندنا حمام وصل برا البيت، ووقفت غسلت
فتت البيت شذا تطبخ وصوت ماما تحكي بالتليفون. شافتني شذا: هلا ميمي عزة، شو بالله باعيلي؟ شذا فدوة سنديني، شبيج ام عزة بعينك؟ بعيني جايك واقفي ولج. لبيت نفسي عليها، قضبتني، لزمت ايدها حيل واشر بيدي، حكيت بتعب لا تسمع امي، امشي بغرفتي. مشيت وياها لغرفتها، قعدت بالقاع، خليت ايدي على حلقي واعصر بقلبي، وعيوني ودموعي تنزل عشرة عشرة بدون صوت. شغلت شذا التلفزيون وجت لعندي مرعوبة: شبيج ريام؟ اسم الله يهدي. ضميت راسي بحضنها، شبقتها وأصابت نفسي بحضنها. كنت فرحانة شذا، كنت فرحانة بيمن خالي تبكي ترتاحين. بقيت صافنة ودموعي تنزل، وقلبي النغزات اللي صابت بيه تنزل ويا كل نغزة. ألف دمعة تمددت أنا وملابسي، وعلى رجلها ظلت تمسح براسي وأنا أبكي. أحكي ترتاحين؟ رفعت عيني إلها وقعدت أحكي بدون ما أحس إن أنا دا أحكي. يرجع بالسلامة أدعي له، ما أريد غيره. هو يبين يحبك، لا تخافين. يرجع بالسلامة مبين بطل. قومتني وتمددت على شربايتها، راحت طفت التلفزيون. نامي، ليش شغلتي التلفزيون على مود لا حد يسمعك وانتي تبكين؟ ما مسويتها؟ من اتعارك انا واخوك اشغل تلفزيون وابكي حتى ما يسمعني؟ اضحك تعلمتيه. ابتسمت إلها وغمضت وأنا حاطة التليفون واضحك بصورته على الواتساب، لابس العسكر أسود وأسود وقاعد ينادي. قاعد بنادي. ضحكت الحالة بغيرها. أول هزيمة لي ارتفعت خدك عند الضحك. ذيب. ابتسمت ونزلت دمعتي ونمت، وأنا ما نايمة. نمت نومة بس أنا صاحية كل ثانية أفزن. ومن أصعب الصراعات اللي يحس بيها الإنسان اللي يعيش حالة انتظار، وألف فكرة وفكرة تجي براسه، وكل الأفكار تجي سلبية، وكل فكرة توجع القلب أكثر من الثانية. أول ما تصير مجهول. قعدتني شذاي ولو يا ميمي قومي قومي. فتحت عيوني، فزيت قبل على التليفون. رجعت بخيبتي ماكو شي ولش قومي جايبين جايين ناسك. ضحكت بتعب. ناسي شنو؟ رمح أبو الرمايح داز أهله مرة ثانية. فزيت بسرعة ومتفاجئة سواها صدق. وهو متأكدة هو أهله. أي والله يا ولو. وأمي وين عزلج صدق تحجين؟ زين أطلع لو لا يا ولي؟ ما يصير إذا ما يصير شافوك مرة يكفي. أوكي قلبي إيش قد يحبك يا ولو. قعد كون تضحكين بيه، من يضحك بيه ويضحك بعيوني وهيجي أضحك. عيونه تروح منا ومنا. أوف عمري يحسسني بشعور حلو وأنا أستحي منه. أحلى شي من دز أهله وهو بعدين أوف. بس عمي ما يقتنع، يريد ابن أخوه. والله ما تزوجتوه والله. أوف تعرفي من يخفى الكارثة ما يقتنع. عافية يا قلبي إذا رجعني. ليش الساعة بالخمسة العصر؟ طفرت ركضت المطوة، سمعت صوتهم. طلعوا أربع نسوان، والمرة بشوشة ضحكتها حلوة وكلامها معسول. طلعوا وجت ماما تفرك بيدها، رفعت راسها ضحك بيه. نفسهم أهل الولد. ماما أنت تعرفي أبوك يمه شبيه؟ يقول شيعي وعسكري على يا ساعة يموت وتتربنين وناس من مو من ثوبنا كلش. ماما عافية. دمعت عيني أريد أبكي. اختنقت يوم ما تبغين هيك أبوك ما أقدر أدعو قافل على ابن عمك يقول مهندس ومنه وبينه. ما أريده والله ما أتزوج. تغديتي ما أريد. عفتهم صعدت ذبيت نفسي بالفراش وقمت أبكي. متت قهر. أحس أنه هو بعيد عني. كلها تصقع بيه حتى لو يحنون علي ما يحنون علي. مثله مو مثل الماي يروي قلبي العطشان. جت لعندي هاي يمه. ماما أريد أنام من فدوة. حكى وياي بسرعة. رفعت الغطا. وقت اسم الله باعت جاج. ماما احكي وقت. مسحت وجهي وعدلت شعري وتغطيت باللحاف وأنا قاعدة مغندبة. من تأخرنا بابت شنو فجأة دق عليها الرقم وطلع هو. منين جاب الرقم والله ما أدري. ماما هذا داهية جوجل كل شي يعرف، حتى مدير المستشفى عنده رقمه يخبطش بسوالفه. أضحك ونج عيني غير أخذني بعد روحي وبعد عيني. حتى أبوك ما مغازلني هالقد. أضحك الله يستر علي.
أضحك شنو قال؟ والله قال رايدها وشاريها، ما قصر عليها بشي. أنا قالت له على مود شغلك، قال فترة ينتهي وعداء على المذاهب، فهي تبقى على مذهبها، وأنا ما أحرمها من شي ولا أجبرها على شي. هي ما تريده أما بالزواج يصير الاتفاق بين الرجال ومرته، وتبقى يم قناعتها. وبعد قلت له ابن عمها يريدها، قال آه، شنو شنو هذا؟ قال هاي، ها بخير خير إن شاء الله. وسد الخط. أضحك الضحكين ماما، لا ماكو شي. أضحك كملي شوية، رجع اتصل قال آسف شغل، وقال راح أدزن أهلي مرة ثانية، وإذا ما قبل الحجي تخلص السالفة وتطلع النسوان منها، ويصير الحكي حكي زلم. يا عمري شنو يا عمج؟ وهاي ياهو يجي يقول لي شنو السالفة سالفة، ولا تصيرين يولو، لا أقوم لك. أضحك كملي فدوة. قلت له إن شاء الله خير، وشكرته وسديت الخط. ومتحولين لهجتك أم بابية يعني فرحانة. أضحك والله يمه خوش وليد مبين. يمه مو وليد، والله وليد تنقال الواحد صاير ناعم، ووجهه ميشي محفحف رمح، عملاق ماما عملاق. نزول عليك صلى على النبي. أضحك وابن عمه يولي والله ما أريده، والله يمد ما أدري أبوك غافل للدقمة، الله كريم. يلا قومي اكلي لك شي، يلا يمه. قمت وياها مالي نفس، بس فرحانة وطايرة برمح وماما شلون هيجي حاكية وشلون ماما هالشي ذي متغلبة كل شي وقابلة. أكلت لقمة وصعدت، ضحكت التليفون جاية رسالة طفرت وفزت قلبي. فتحتها طلعت من الشبكة، قلبت وجهي بيأس، وتمددت بالفراش ونمت. ما قعدت إلا بالوحدة بالليل وأنا مغمضة تكعين، ونومتي نومة ثقيلة من التعب والقهر. تجمعت وأحس جسمي مكسر. ولا مع بالك نايمة. شفت رسالتين على الواتساب من رقم جديد ما بيه صورة، وكأنه كان بالخير، بس شفتك يجري. أصغيني من خيرك إن استطعت. فز قلبي بسرعة دزيت رمح. وصل خطين وأنا صارت نغزة بقلبي. عدلت نومتي فتحت عيوني وأنا أدعي يطلع رمح، وانتظر جوابه المعتاد. صارت الخطين زرق وجرد روحه. سحبت نفس قوي وثبيته. رمح ايش سويت بي؟ انتهيت ورب العزة والنبي انتهيت بريهام. تعالي بحضني، كل مكان بجسمي تعبان ومحتاجة تتصل، ما أقدر ليش تعبان. دز صورة باقي على بس الفانيلة تلاقى لونها أسود، أسود وصايرة بيضة من التراب. شوارب السود كلها تراب، رموشه كلها تراب، وحزام طلق بصفه يضحك بعيون حمراء وكلها تعب. رمح سودا علي. هايش هسه بقيت ساكتة، ما أعرف أحكي ولا أعرف أغازل. بست الصورة دز ألو، ما أعرف شنو أحكي، بس أدري بس أنا أحبك. بقى ساكت شوية وطلع كات كتابة فوق دا يسجل بصمة. وصلت البصمة وعيني على التحميل. حملت فتحتها بسرعة. صوت رمح، صوت رمي بعيد كلش وهو قوة يحكي. يجر الحكاية يجر. طلعت برا حتى أقلج أحبك يا عرج عيني، بس مو بس عرج عيني، عرج قلبي همين، وش أريدك. دزيت بصمة وهزيت بيها وهمست بيها. ما عندي غيرك، الله يرجعك بالسلامة. صوتك شيعت قلبي عت. أضحك شنو يعني؟ يعني صوتك يهز قلبي هز. شو وقت ترجع؟ بعد هواية أرجع. قبل قبل الأبوج خوش معنتر علي ومبيس راسه مليان مالين على الناس، مو على أبو ذيبه. يلا طالع حبيبي ابني لا تبكي، ما أبكي أرجع بالسلامة فدوة. شافها وما رد. رجعت أسمع البصمة ألف مرة. ضحكت يقول همين بدال هم. قمت أركز بكلامه وعدتها ألف مرة. مر يوم ويومين أسبوع أسبوعين، ماكو أي خبر عنه. بقيت جلد وعظم وقهر لحد ما انتهيت. بعد فوق كل هذا يجون مصابين وكل ما أروح للمسؤول أريد أفوت للطوارئ ما يخليني شاد وياي. يقول لي عندنا أمر ما كنت أعرف، وحالون على الردهات النسائية وصالات
الولادة أشد مغذي وضب أبوي وأنا أتخبل من صالة الولادة بس عياط. قمت كمل الشغل وبحث الغرفة شفت مسوين شموع وشكليت وحلويات وكيكة ومكتوب عليها عيد مبارك بولادة الحسين عليه السلام. شنو هاي؟ هي ولو فدوى مولد الإمام الحسين تعاي تعاي عليه السلام. بنات يصورون شغلة هجوان بالتليفون مولد. أول ما بدأ فتحت عيوني على وسعها صوت نسخة من صوت رمح بسرعة رحت لها هجوان. منو هذا؟ شنو اسم المولد؟ اليغمى مهدي مهدي العبودي. اسمها علي. يما حسيت قلبي راد يطلع من مكانه. أخذت اسمها وبحثت عنها بالتليفون وأنا أعيد المقطع من يقول يا أغلى مني ومنهج وعنواني وكل ما أضيع بحبك أنا ألقاني بشوف أشوفك وعلي ثاني كل ما ذكرك مني غاب لساني. طبق الأصل من صوته قلبي يظل ينبض وبصوته وظل أسمع وأنا أسمعها. خلصت ورجع عدتها ونفس البحة ونفس نطق الأحرف. فززني صوت الدكتورة يلا ميمي والعادة. سديتها ورحت وراها ما داخلة ولادة أبد. أول ما وصلنا لبنية طفلة يطلع عمرها 14 سنة وحامل بس ضخمة مبين عليها. بدت الدكتورة تجيب بيها وأنا واقفة يم راسها وهي تعصب بدون صياح بس تبكي ومتوجعة وعدها عسب خطية. يلا ماما تحملي. غمضت عيوني وأنا لازمة إيدها وتبكي بسكوت صارت زرقة يخوف. حكيت الدكتورة ما جابت. هزت راسها عسب بس دا أشوف الطفل. يلا ماما فدوى لعينك اتحمل. يا ربي ضحكت بيها عيونها ناطة وبس دموع تعصب بيدي حيل. عيطي يا ولو لك ماما دفعيه حيموت الطفل. دكتورة صارت زرقة ولك عيطي صرخي لا تحبسين يمه. يا رب دخيلك يمه. الدكتورة تصيح وأنا متحملت. عيطت وأصيح الدكتورة ما جابت. ولك اطلع خرب يومك أوف أوف. ولك عيطي أنا عيط وياك. ضحكت بيا ونزلت دمعتها وطقيتها بصيحة يا علي. صرخت وياها وكان نسمع صوت يجي الطفل. طفلت وأنا أضحك بصوت عمري الحمد لله. مسحت وجهي دبسز عذبتها. سحبت الدكتورة الطفل وخلته على بطنه وهي تضحك بيه وأنا أضحك بيه. صفنت وبهت وجهي شنو هاي وهو يبكي ويحرك بيدو. صاحت بي الدكتورة شيلي شبيش صافنة. ما أدري ما أريد يمه هاي شنو. أضحك شبيك أنا صافنة عليها وهي تتلمس بيه وتبكي وأنا إيدي رخت. أول مرة أشوف طفل أول ما ينولد وهو هرجنا بالصريخ. جت الممرضة الثانية شالته وتنظف بيه مسحت وجهه والدكتورة تضحك علي. رحت وراها. بنية لو ولد ضربته بإيده شوية أدبسز. أضحك والله عليك سوالف. يوله رجنا حبيبي. أوي ماما تجين تجنن. نظفوا لفتوا أخذوا شلتوا نظفوا. رحت انطيته لأمه وأنا أضحك بنبتسم. شنو حتسميه؟ جاوبتني بتعب محمد. أبوه كان يريد اسمه محمد. ليش وين أبوه استشهد؟ بهت بهتت ودرت وجهي وطلعت بسرعة من المكان. درت وجهي وأضحك بيه من الباب. حاضنت وتبكي. رحت للحمام وغسلت وأنا قلبي يوجعني وصار وقت انتهاء دوامي. رجعت للبيت قبل نمت. قعدت على صوت التليفون سديت المؤقت. شفت الساعة بالأربعة. فتت على الواتساب وصلتني رسالة بسرعة فتحتها. هم رقم جديد صورة بابنا مصور من داخل السيارة. منو؟ اندق جرس الباب بسرعة. طفرت وركضت للغرفة اللي تطلع على الشارع. سيارتين مظللة نوع لاند كروز. نزل منها حرب بهيبته وطوله كشخته بالدشداشة رصاصية بصفه. ابنه رائد لابس الدشداشة السوداء ونفس كشخة أبوه ونفس الهيبة والكشخة. وما أشوف غير ما أخذ قلبي يفتح الباب السيارة وينزل بملابسه السود العسكرية والنجوم على كتفه. رفع راسه على البيت ذب نفس جقارة وذب النظارتين ومشي بهيبة ورزانة. نزلوا وياه اثنين زلم كبار لابسين دشاديش والكشخة والهيبة تقرأ مليون. طلع لهم أخويا وأبويا هم كاشخين. ها شكو. قمت
أقمز من الفرح ب7 وكرت نزلت جوا وأشوف أم بشذا مخبوصات وكاس الماء. جبت كيك ب7. جهزوا الضيافة أبوي. كم نفر؟ قال جاية سيارة بالطريق هسه بس 5. أمي يما جيب بعد بطالة مي. جايب شداوي عيني جيبي بثلاجتنا. شذا يلا عيني هسه. ضحك بيا أخويا وعينه بيها فرح باس راسي. يلا يا أبويا بالعجل ضحكي اليوم لا تبطون كثير جهزوا كل شي. ضحكت بيه شذا وهي عيونها تلمع الضحك وفرح. عفتهم وصعدت بسرعة دزيت له أحبك. شافها بسرعة دز آخذك يولو أحبك أعشقك. صايرة قوية أضحك أحبك والله بعدك ما شايفة شي. شفت كل شي الحمد لله على السلامة أبويا. شافها ما رد. بقيت بالغرفة أحوسن والخوف صعد براسي وقلبي ينبض بقوته والتليفون بيدي بقت ساعة كاملة حبستها بدقايقها وحسبتها بدقايقها وثوانيها. وصلني مسج وجف قلبي قد الوعد رجالك.